السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. ان شاء الله بإذن الله هقدم لكم النهاردة طريقة عمل جاتوه بطريقة سهلة خالص وحلوة جدا. جاتوه طبقة واحدة بس، حاجة كده روعة وموفر وعلى قد ايدينا. ايه رأيكم بقى في الجمال والحلاوة دي؟ كنت نزلت لكم فيديو منه شورتس اللي هو القصير ده. يا رب ان شاء الله باذن الله طريقتي فيه النهارده تعجب حضراتكم ان شاء الله باذن الله وتنفذوها ان شاء الله. ايه رايكم بقى؟ اللي عجبه الفيديو يكتب لي في الكومنتات. متنسونيش بقى حبايب قلبي في لايك جميل من حضراتكم. انا طبعا زينته، عملت كده وردات وزينته كده بالكريسبي زي ما حضراتكم شايفين كده حبايب قلبي. الكريسبي اللي هو الشوكولاته الملونه دي. يلا بينا بقى نخش فيديو بتاعنا الجميل مسمي بسم الله. معايا هنا حبايب قلبي 5 بيضات بدرجة حرارة المطبخ مش التلاجة، درجة حرارة المطبخ. لازم تكوني مطلعة البيض قبلها بساعة على الأقل. حطيت حبايب قلبي كيس فانيليا واحد بس، معاهم كيس بيكنج باودر كيك شيف، ومعاهم معلقة محسن جل كبيرة. الطريقة دي سهلة جدا. ده الاسبونج البيتي. طبعا لو عايزة تعملي بالاسبونج الجاهز مفيش اي مشكلة، بتجيبي نص كيلو وتعمليه على طول. انا هنا حبايب قلبي هحط كوباية الدقيق الاولانية وانخلها معاكم. انا حطيت حوالي كوباية وربع دقيق يا حبايب قلبي او كوباية ونص، يعني ما تزوديش عن كده، كوباية وربع او كوباية ونص على المقدار ده. حطيت نص كوباية سكر. طبعا السكر على حسب الرغبة، ونص كوباية مية. لو حسيتي ان الخليط عايز مية تاني حطي، مفيش مشكلة، بس هو لازم يكون تقيل. انا هنا حبايب قلبي بضرب كده على خفيف يعني، بعدين هنزود السرعة. انا هنا بعمل معاكم الفيديو بالتفاصيل علشان كلكم تشوفوا الطريقة، اللي عايز ينفذها ينفذها حبايب قلبي. ما حبيتش بصراحة اقطع منه خالص. هنعمله كده جاتوه خفيف وبالشوكولاتة كده، هنزينه بالشوكولاتة من على الوش، هتبقى ايه بصراحة، هيبقى روعة، وكريم شانتيه هيبقى تحفة. انا بفضل حبايب قلبي اضرب واحدة واحدة لغاية ما يبقى معايا بالقوام اللي حضراتكم شايفينه ده. ولسه طبعا انا ما خلصتش، لسه بضرب تاني. بتضربي قد ايه؟ يعني مش اقل من 10 دقايق. طبعا بتريحي المضرب من كل فترة للتانية، يعني علشان برضو ايه ما يحصلش حاجة. يعني ما ينفعش تشغليه 10 دقايق متواصل كده، ريحيه شوية. زي ما حضراتكم شايفين كده، طبعا انا بريحه وبرجع اضرب تاني. انا ضربته بالظبط 10 دقايق، ولو احتاج مني دقيقتين كمان بضرب، مفيش اي مشكلة. شايفين ما شاء الله على معايا يعني ارتفع. لازم يبقى معاكي بالقوام اللي حضراتكم شايفينه ده، لونه فاتح جدا جدا ابيض، وفي نفس الوقت تقيل، القوام تقيل مش خفيف، زي قوام الكريم شانتيه كده، بس القوام التقيل عشان تاخدي جاتوه طري
وفي نفس الوقت طعمه جميل. مش هتحتاجي أبدًا إن أنتِ تحتاجي إن أنتِ تسقي الجاتوه. الطريقة دي بصراحة أنا معتمداها على طول دايمًا، وأنا على فكرة باعمل أصلًا تورت وجاتوهات كتير جدًا، بس بصراحة ما بيسعدنيش الحظ يعني إن أنا أصورها معاكم الحقيقة، فقُلت لأ أنا هاصور معاكم بقى الفيديو الجميل ده، أصور لكم الفيديو الحلو ده. ما تنسونيش بقى حبايب قلبي لو وصلتِ معايا للمرحلة دي، ما تنسينيش في اللايك حبايب قلبي. أنا هنا حبايب قلبي خلّصت الحمد لله، هننزل بقى بالخليط في الصاج كده، ده صاج قد إيه 30 في 40. شايفين القوام تقيل إزاي؟ اعرفي إن لو القوام طلع معاكِ بالطريقة دي، اعرفي إن شاء الله بإذن الله الكيك معاكِ هيطلع جميل جدًا وناجح. أنا هنا معايا سكرابر حبايب قلبي، باضبّط بيه كده الصاج. طبعًا لو ما عندكيش سكرابر ما فيش أي مشكلة، ممكن تعملي بضهر السكينة كده ما فيش أي مشكلة خالص، اللي عندِك اشتغلي بيه، ما توقّفيش نفسِك على حاجة. وتقدري على فكرة تعملي الكيك ده، تقدري تعملي قصدي الجاتوه ده ب4 بيضات بس، يعني مش لازم 5، تقدري تعمليه ب3 كمان مش 4. بس أنا بصراحة باحب أزوّد البيض شوية علشان الأولاد عندي ما بياكلوش البيض بصراحة، فأنا باحاول أدخّله في أي حاجة يعني. يعني باحاول أدخّله في الجاتوهات، الكيك، أزوّده شوية، كده يعني. بيطلع ما شاء الله جميل والله. شايفين بسم الله ما شاء الله ارتفع إزاي. طبعًا أنا حطيته في الفرن، بتحطيه في الفرن الميزة في الصاج ده إن هو بيسوي معاكِ الكيك بسرعة. قعد معايا قد إيه بالضبط حبايب قلبي 10 دقايق في الفرن. أنا هنا حبايب قلبي جبت شوكولاتة وسيّحتها، وبعدين حطيت عليها لبن عشان أعملها جناش الشوكولاتة حبايب قلبي. باقلّب كده زي ما حضراتكم شايفين بالطريقة دي. بتحطي طبعًا اللبن واحدة واحدة، لغاية ما يبقى معاكِ بالقوام ده، لا خفيف ولا تقيل. طبعًا أنا هنا حبايب قلبي عملت الكريم شانتيه، أنا عملت معاكم كتير جدًا الكريم شانتيه بصراحة. أنا عملت إيه في الكريم شانتيه، جبت حوالي ربع كيلو كريم شانتيه، وحطيت عليه كوبايتين مَيّة، وضربته كويس جدًا، وبعدين حطيت عليه الشوكولاتة زي ما حضراتكم شايفين كده اللي هو الجناش. نبدأ بقى حبايب قلبي، أنا طبعًا الكيك طلع معايا من الفرن واستنيت لمّا برد معايا تمامًا خالص، يعني لازم يبرد معاكِ خالص. وبعدين باشيل القشرة اللي على الوش اللي حضراتكم شايفينها دي، ومن تحت برضه باشيل القشرة. أنا ما باحبش أسيبها بصراحة، لأن بتبقى معجنة كده ومش حلوة، فلازم أشيلها. طبعًا عايزة تسيبيها براحتك، بس أنا عن نفسي يعني باشيلها. زي ما حضراتكم شايفين كده حبايب قلبي، أنا حطيت كمية من الكريم شانتيه، وهنبدأ نجلس كده واحدة واحدة مع بعض. طبعًا ما عندكيش اسباتيولا ما فيش أي مشكلة، تقدري تعملي بقى بسكينة، بالمسطرة ما فيش أي مشكلة خالص، زي ما حضراتكم عايزين. أنا بافضل بقى أجلِّس فيها كده لغاية ما أضبّطها كده وأنعّمها. أنا حطيت طبقة واحدة بس، أنا كان ممكن أعمل الجاتوه ده طبقتين، بس أنا حبيت أغيّر بصراحة، حبيت أعمله يعني في نفس الصاج. بصراحة الطريقة دي عجبت الأولاد جدًا، وعجبت زوجي جدًا، جدًا يعني قال لي: "جميل بصراحة وخفيف أوي."
زي ما حضراتكم شايفين كده حبايب قلبي، انا جلسته ونعمته خالص. هنعمله بقى ايه دلوقتي؟ هنحطه بقى الجناش الشوكولاته. تحطي كده شويه بالمعلقه، وبعدين تمشي كده بالمعلقه واحده واحده لغايه ما تظبطيه. يعني بتحطي على قد الكيك معاكي، او على قد الصاج، يعني على قد الطبقه اللي انتي هتعمليها. يعني ما تحاوليش تزودي، امشي واحده واحده كده لغايه ما تشوفي الصاج محتاج منك قد ايه وتحطي. انا طبعا عشان بشتغل الشغل ده كتير يعني، فبالنسبه لي الموضوع سهل يعني، مفيش اي مشكله. انما لو مبتدئه او اول مره تعملي كيك او اول مره تعملي جاتوه، يعني حطي واحده واحده، انزلي كده بالجناش واحده واحده. هفضل بقى اعمل بالمعلقه كده لغايه ما اعمل الصاج كله املاه، اظبطه يعني بالجناش. حبايب قلبي، انا بعد ما جلست بالكريم شانتيه، جلست يعني الصاج الجاتوه، حطيته في الفريزر شويه. ليه؟ علشان لما اجي انزل بالجناش يمسك معايا على طول ويثبت. انا هنا حبايب قلبي حطيته في الفريزر حوالي 10 دقايق، وبعدين طلعته. بعدين عملت ايه بعد ما طلعته يعني وكده، جبت الاسباتيولا اللي هي المنحنى دي او مشرشره، وعملتها كده زي ما حضراتكم شايفين الشكل ده. بعدين قطعتها بقى معاكم اهو، بقطعها معاكم حبايب قلبي. انا عملت حوالي يعني بقيس كده 4 صوابع يعني ايدي، 4 صوابع وبقطع. لو عايزه على المظبوط خالص يعني، تقدري تقيسي بالمسطره. بصراحه جاتوه سهل جدا جدا جدا، ومش مكلف، وحلو قوي، وطعمه كمان روعه. يعني تقدري تعمليه لاولادك كده، وموفر معاكي على فكره. يعني انا الجاتوه بالشوكولاته بكل حاجه يعني ما عملتش 50 جنيه. وعملت صاجين على فكره، مش صاج واحد. انا بوريكم حبايب قلبي انا قطعته ازاي. لو ما عندكيش سكينه ترانش زي دي، مفيش اي مشكله، تقدري تعملي بسكينه عاديه خالص. مش لازم يعني تجيبيها وتشتريها وكلفي نفسك. لا، اشتغلي باللي عندك عادي، بس اهم حاجه ان انتي تخليها حاميه، يعني تسنيها كويس عشان اول ما تقطعي بقى الكيك تبقى تمام معاكي. بالمناسبه حبايب قلبي، في كل مره بمسحها بالميه كده او بالمنديل علشان اعرف اقطعه. يعني ما يعلمش كده في الجاتوه وانتي بتقطعي. لازم تمسحي السكينه او تغسليها. يعني هو الافضل تخلي منديل كده مطبخ جنبك وتمسحي بالسكينه. انا بصراحه هنا كنت مستعجله في الخطوه الاخيره دي، فما مسحتش السكينه بصراحه. بس انا بالنسبه لي عادي، ده مش طالع اوردر يعني، ده يعني معمول للبيت فعادي يعني. انا هنا حبايب قلبي عملت روزتات او وردات كده بالكريم شانتيه، زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا التزيين يرجع لك، يعني الزواق يعني يرجع لك. عايزه تزيني بالطريقه اللي تعجبك، مفيش اي مشكله خالص. عايزه ما تزينوش خالص وما عندكيش حاجه تزيني بيها، ما فيش مشكله، ممكن تقدميه كده، او تجيبي شوكولاته ملونه وتوزعيها عليه وخلاص على كده. يا رب الفيديو يعجب حضراتكم يا رب،
وطريقتي فيه تعجب حضراتكم وتنفذوها ان شاء الله باذن الله. متنسونيش بقى حبايب قلبي في لايك جميل من حضراتكم على الجمال والحلاوه دي، انا حقيقي تعبت فيه جدا الفيديو ده. انا هنا حبايب قلبي برص الشوكولاته الملونه على الجاتوه حبيب قلبي، على الروزتات كده اللي انا عملتها. طبعا اي شكل يعجبك يعني مفيش اي مشكله، يعني لو عندك اي شكل اعملي بيه، اللي هي البلبله الصغيره دي. انا هنا حبيت اعمله بالاصفر، شوكولاته ملونه اصفر، وبعدين بقى هشكل بقى معاكم. بس عاطيه شكل جميل بصراحه. والله انا ما كنتش بصراحه يعني راسمه في شكل في بالي، يعني في دماغي مثلا حاجه معينه او شكل معين. هو بصراحه يعني الفكره بتجيني في وقتها كده، وقت ما بزين يعني. انا هنا حبايب قلبي خلصت الصاج الاولاني. متنسونيش بقى حبايب قلبي في لايك جميل من حضراتكم وكومنت جميل من كومنتاتكم الجميلة اللي بتسعدني من قلبي على الجمال والحلاوة دي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.